بأربع كوبايات دقيق وأربع كوبايات مية. تعالوا نشوف هنعمل ايه. هنعمل حاجة كلنا بنشتريها من بره وغالية قوي. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا النهاردة اقول لكم هنعمل ايه. معانا دول 4 كوبايات دقيق وأربع كوبايات مية وبضاية ورشة ملح. تعالوا هقول لكم هنعمل بيهم ايه. وصفة كلنا بنحبها وكلنا بنجيبها من بره غالية. يلا نسمي الله ونبتدي كده ونشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا، احنا هبتدي الاول. هحط كوبايتين كوبايتين، ماشي، عشان اعرف اخلطهم كويس بالمنظر دوت. ادي كوبايتين الميه اهو، وبنفس الكوبايه اللي بتعايري بيها هتعايري بالتانيه الدقيق عشان يبقى الايه المقادير بتاعتك مظبوطه. هاخد كوبايتين من الدقيق بالمنظر ده وهحطهم فين؟ هنا في الخلاط بالمنظر ده، وهحط لهم رشه الملح اهي، وهكسر عليهم البيضه وهضربهم في الخلاط كويس بالمنظر ده. يلا كده نسمي الله اهو بالمنظر ده كده. بصوا كده بصوا يا جماعه القوام بقى عامل ازاي، اوريهولكم. المفروض القوام يبقى اقرب الى السائل، يعني العجينه بتبقاش تقيله معاكي بالمنظر ده. ولازم بقى خطوه مهمه قوي ان احنا نمررها في مصفى، عشان ما انا ايه لو في حتت متكتله ولا حاجه ما تنزلش في قلب الخليط. فانا هصفيه بالمنظر ده. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو، بتمرريه في المصفى. شايفه كده اهو. ليه؟ عشان اي تكتلات جوه ما اتضربتش كويس ما تنزلش في الخليط بتاعنا، وتبقى ايه مش شكلها مش لطيف معايا بالمنظر ده كده. هسيبه بقى 10 دقايق على ما احضر الطاسه واقول لكم احنا هنعمل ايه في المرحله دي. واللي بيتفرج عليا اللي لو وصل لحد هنا يقول لي في التعليقات احنا هنعمل ايه قبل ما ابتدي الخطوه الجايه. تعالوا بقى بصوا كده يا جماعه الخطوه الجايه. اكيد انتوا عرفتوا كده انا بعمل ايه. بعمل عيش الكريب. العجينه اهي بعد ما ايه ريحتها وسخنت الطاسه، ويفضل تكون حاجه ايه ما بتلزقش بالمنظر ده. لازم ايه تقلبيها كده بالمنظر ده كده. ولو لقيتيها محتاجه شويه، انا مش راضيه احط كتير ليه؟ عشان ما تطلعش معاكي سميكه، احنا عايزينها رفيعه زي اللي في المحلات بالظبط. فما بحطش كميه كبيره وبلفها كده وبسيبها. النار بتبقى يعني ايه متوسطه، واكيد الطاسه بتبقى سخنه. للناس اللي اول مره تعمله ممكن اول واحده تبوظ معاكي، ده وارد وبيحصل كتير، عشان ما تبقاش لسه ايه درجه الحراره بتاعت الطاسه اللي بتشتغلي فيها اتظبطت. اول ما الحراره بتاعتها بتتظبط بتلاقي طالع ايه زي الفل وما فيهوش اي مشكله. انا هسيبه لما ياخد اللي هو ايه، عارفين بتبقى الحتت البني كده اللي من تحت دوت، وبس شايفين هو ايه اطرافه اساسا ابتدت تخلع اهو. واقوم جايه ايه على الوش التاني. شايفين المنظر وبقت تتحرك لوحدها اهي. بالراحه كده بحاجه لو لسه بتتعلمي وتبصي كده من تحت. شايفين ابتدى يعمل ايه اللي هي البقع البني بالراحه كده اهو. وعلى الوش ده حجم بقى الكريبايه ده بيرجع للطاسه او اللي هي طاسه الكريب اللي عندك حجمها قد ايه. فدي اكبر طاسه عندي فهي بتطلع معايا صغننه كده، فالحجم ده بيطلع للطاسه اللي بتعملي فيها. هخليها تاخد اللون من الناحيه دي كمان على خفيف، وبعدين ايه اشيلها
واعمل معاكم كمان واحده واكمل انا ايه بقيه الكميه. بصوا هو ما بياخدش ثواني، شايفين اهو. هاخدها كده اهي. بصوا انا حاطه فوطه على الصينيه بالمنظر ده. هعمل معاكم كمان واحده. وفي كل مره بتيجي تاخدي بصي قلبي العجينه بالمنظر ده. قلبيها في الطاسه. هي ايه لازم الحركه دي عشان تلفي، لان احنا ما عندناش طبعا الفراده ولا عندنا الصاجه اللي هم بيعملوا عليها اصلا، فاحنا بنلف الطاسه كده عشان نمشي العجينه فيها بمنتهى السهوله. طبعا لما الطاسه بتبقى سخنه وحاميه معاكي بتلاقيها بصي في ثواني بتشتغل معاكي. بصوا يا جماعه، عشان ايه انتوا محدش يقول لي التصوير وايديكم بتتحرك كتير ليه. ابو جمال اللي بيصورني ليه؟ عشان الرنج عند ماما فوق واقف عمال يحرك ايده شمال ويمين. فبالله عليكم بقى اللي يتفرج على الفيديو ده يقول له في التعليقات ان هو يثبت ايده شويه، عشان كده كتير عليا. بصوا ساكت ما بيردش، معمول صامت. معمول اهو. هو كل اللي قاله معمول محطوط على الصمت. بصوا الحرف بيرفع لوحده تلقائي ازاي. سيبيها تاخد لون مع بعض. عملناه في البيت ضامنينه انضف من بره، اوفر من بره. لما يكون الكريبايه اللي دي هي كريب بطاطس بقى ولا كريب ايه؟ لا احنا هنعمل كريب بطاطس. انا كنت لسه اقول لهم كريبايه البطاطس بره من اول 25 جنيه وانتوا طالعين، هو حسب المنطقه او حسب المكان اللي انتوا فيه. بصوا ابتدى يعمل ايه اهو من الناحيه ده اهو. هسيبه ثانيه كمان كده واقوم جايه قلبيه. طب ليه؟ طب ما احنا بشويه دقيق وشويه ميه هنعمله في البيت. ما دي ولا عليه لبن؟ لا عملته بدقيق وميه وحطيت له بضايه. عايزين يخلوه قيمته الغذائيه اعلى يحطوا لبن، بس افرض مفيش لبن يبقى هو ايه ميه. كده انا قلبت دي على الجنب التاني اهون. تاخد برضو ايه اللي هو الحتت البني دي واشيلها واخلص بقى الكميه كلها معاكم واوريكم في الاخر، ونعمل بقى الحشوه مع بعض ونشوف هنسويها ازاي. ادي هيت بالمنظر ده كده. واخلص بقى الكميه كلها زي ما قلت لكم وارجع لكم. يا جماعه ادي الكميه اللي عملتها بالاربع كوبايات دي اللي وريتها لكم. ما شاء الله يعني هي كتير، وبفردها بالمنظر ده. بصوا بصوا تبقى عامله ازاي. تعالوا بقى كده هجهز الحشوه ونحشيها مع بعض ونشوف بيتعمل ازاي للاخر. بصوا يا جماعه، ده فلفل الوان احمر واصفر، وده فلفل حامي للي بيحب، وده فلفل يعني ايه اللي هو اقل من الحامي شويه. مش عايزين لا ده ولا ده حطوا رومي وكاتشب. ومعايا اكياس مايونيز اهي وزيتون والبطاطس المحمره، واكيد معايا الموتزاريلا. اي حشوه عندك حطيها. عندك مثلا بواقي فراخ قطعيها نسريها كده من بعض وحطيها. عندك بانيه اقليه وقطعيه وحطيه. عندك قطع فاهيتا حطيها. عندك مثلا شويه سجق صغيرين، شويه لحمه معصجين فايضين من حاجه. يعني الحشوه دي بتاعتك، حطي اللي انت عايزاه واللي انت حباه. ما تربطيش نفسك دايما على مكون اساسي ما يتغيرش. الاساسي بتاعنا ايه؟ هو عيش الكريب وعملناه، يعني هو ده الاساسي بتاعنا. الحشوه اللي احنا هنحطها دي بتاعتنا احنا اللي هناكل، احنا نحط الطعم اللي احنا حابين ناكله. فتعالوا بقى كده هنبتدي نحشي مع بعض واحده واحده ونشوف هنعمل مع بعض ايه. بصوا يا جماعه، دلوقتي احنا المفروض اللي احنا متعودين عليه هنعمل كده ونحط الحشوه ونعمل كده
فاهمين؟ ونعمل كده، ده المعتاد. طبعا احنا معانا اللقمه صغيره، فليه نعقد نفسنا؟ ومش هتشيل الحشوه حلو. هنفرد الرغيف زي ما هو كده. هناخد ما تحطيش كاتشب كتير تحت، ماشي؟ انا بحط ايه دهنه خفيفه من تحت كده، ماشي. وتعالى هنحط شويه بطاطس. على فكره انت ممكن تعملوه بالبسطرمه، وممكن تعمليه باللانشون، وممكن تعمليه بالسلامي. كل اللي نفسك تعمليه فيه. الفراخ. ما انا لسه قايله في الاول بالفراخ برضو. على فكره لو عندك قطعه لحمه باقيه نستريها واعمليها، مش ما فيش حاجه هتقولك لا. بالمنظر ده انا مش عايزه اتقل في الحشوه، عشان خاطر ايه اللومه صغيره مش كبيره، فعشان اعرف الفها حلو. بالمنظر ده كده. ما تسمي الحاجات اللي بتحطيها. ما هم انا قلت المكونات دي، حطيت الكاتشب الاول، وحطيت البطاطس والفلفل الالوان والحامي والزيتون، تمام. وتعالوا هنحط شويه من المايونيز، والمايونيز ده حسب الرغبه. انا عندي بيحبوا الكاتشب اكتر، فهرجع احط ايه رشه فوق، عشان كده بقول لكم بحط قليل تحت. والجبنه عندك موتزاريلا، شيدر، رومي، المتوفر حطيه. بالمنظر ده كده اهو. وتعالوا نقفل اللقمه مع بعض. هنعملها كده وبالمنظر ده كده، نظام السندوتش السوري كده بس، ومفيش اسهل من كده. اعمل معاكم واحد كمان اهو بالمنظر ده كده اهو. وهاخد معلقه من الكاتشب وافردها تحت، وهحط شويه بطاطس وشويه فلفل اصفر، شويه فلفل احمر، وشويه فلفل من الاخضر دوت، وشويه من الحامي، وكم واحده زيتون. مفيش اسهل من كده. وهتجيبي برضو المايونيز وهتفضي بالمنظر ده كده. وهاخد حبه كاتشب صغيرين كده برضو من على الوش اهو، وحته جبنه بالمنظر ده كده. وعملناه في البيت ووفرنا. كنت هتدفعي مبلغ قد ايه بره عشان تعرفي تجيبي مثلا 4 على الاقل لكل واحد واحده. انا مش هقول لك كل واحد 2. بالمنظر ده هخلصهم بقى، ونيجي في نفس الطاسه اللي كنت بتسوي فيها هنديها التحميصه بتاعتها. بصوا في نفس الطاسه ولعت عليها سخنت، واديتها مسحه بس بسيطه كده من الزيت، عشان بس تديني قرمشه. تسخن كويس. وهقوم جايبه السندوتشات. بتنزلي الاول بالسندوتشات من الناحيه الملفوفه، تخليها هي اللي تحت، عشان اول ما هتنزل وتاخد الصدمه، سامعين الصوت ده، هتلزق في بعضها. والجبنه الموتزاريلا بتسيح جوه الرغيف بقى. والجبنه الموتزاريلا من السخونيه بتسيح تلقائي بالمنظر اللي انتوا سامعينه وسامعين اهو. اهو بالمنظر ده كمان ان شاء الله عايز 5 6 على كده. كله ليك يا ابو غناد اهو. يتحمص من الناحيه دي واقلب من الناحيه التانيه، وتفضليش تقلبي كل شويه عشان ما يتهريش منك وما يفكش منك. سيبيه لما ياخد التحميصه الكامله من الجنب، وبعدين يقلب الجنب التاني. وانا هعرف نحط تحميصه ازاي؟ بص بالراحه كده من الجنب، بتبص عليه من الجنب بالراحه. سؤال يعني مستفسر. بصوا يا جماعه اهو بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده كده اهو. وبالمناسبه ومن غير ما تبصي من الريحه نفسها بتعرفي. يعني انا ما بصيتش عليه لان انا لسه بكمل في الحشو. طبعا اكيد نار تبقى هاديه.
النار ايه يعني اعلى من الهاديه شويه، متوسطه. هسيبه برضو ايه على الجنب ده كده من غير ما احركه، واوريهولكوا بعد ما يخلص. بصوا كده بعد ما خلصت اهوت ماشي. ولسه طبعا الطاسه شغاله على غيره، بس انا قلت ايه اوريكم في الاول كده. وزي ما انتم شفتوا كده اهو، وجبت لهم كاتشب واكياس ومايونيز اكياس اهم. ادي المايونيز وادي الكاتشب.